السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم طبيبكم. اليوم إن شاء الله بغينا نتكلموا على ارتفاع الضغط الدموي والمضاعفات ديالو. شنو هو الضغط الدموي؟ أولا، الضغط الدموي هو قياس ديال قوة الضغط أو قوة الدفع ديال الدم على جدران الأوعية الدموية. يعني ملي العضلة القلبية كتضخ لينا الدم، فهذاك القوة اللي كيمشي بها الدم عبر على الجدران ديال الأوعية الدموية هي اللي كيقيس لنا جهاز قياس الضغط الدموي. جهاز قياس الضغط الدموي فكنحطوه على الذراع ديالنا، هو بواحد الطريقة اللي خاصها تكون صحيحة، كذلك خاص تكون في حالة راحة، يعني يكون الواحد جالس، وكذلك يكون مرتاح، يعني واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق وهو في حالة جلوس، ما قامش بشي مجهود كبير عاد مشى هبط. مزيان. ملي كنقيسو الضغط الدموي، فامتى كنحددو بلا راه كاين ارتفاع ديال الضغط الدموي؟ اولا، ارتفاع الضغط الدموي كيتحدد عن طريق جوج ديال الحويجات، اما يعتبر في العياده الطبيه او يعتبر في البيت. الا تعتبر في العياده الطبيه فكنقولوا بلا راه هذا السيد كيعاني من ارتفاع الضغط الدموي. الا لقينا القياس الانقباضي، يعني القياس الكبير. شنو هو القياس الانقباضي؟ القياس الانقباضي هو القياس اللي كبير ماكسيموم. هذاك القياس الانقباضي فهو في الوقيته ديال القلب ديالنا ملي كينقبض باش كيدخل لنا الدم في الاوعيه الدمويه، فهو الكبير. يعني ما خصوش يكون واصل ل 140 اللي هي 14. والقياس الانبساطي اللي هو الصغير المينيما ما خصهاش تكون واصله 90. شنو هي القياس الانبساطي؟ هو ملي كيرتاح القلب ديالنا باش يستقبل الدم الاخر اللي مشبع بالاكسجين، باش تعاود نفس العمليه ديال الدوره الدمويه، باش يعاود يدخل لينا ثاني في الاوعيه. يعني في العياده الطبيه ما خصش يكون القياس واصل ل 140 على 90 اللي هي 14 على 9، ما يكونش كيعادلها او اكثر منها. مزيان. في البيت القياس ما خصوش يكون واصل 130 135 على 85، يعني 13 ونص على 8 ونص. 135 اللي هي الانقباضي على 8 ونص اللي هي الانبساطي. إلا لقيناه واصلها أو مجاوزها في البيت فهنالك مشكل ديال ارتفاع الضغط الدموي. ارتفاع الضغط الدموي فهو نوعي، يقدر يكون أولي يقدر يكون ثانوي. شنو هو أولي وشنو هو ثانوي؟ أولي هو أنه ما كاينش شي مسبب آخر لهذاك ارتفاع الضغط الدموي اللي أصبح لنا، يعني كنبحثوا على مشاكل في أشياء أخرى، في أعضاء أخرى، ما كنلقاوش. ما كاين لا مشاكل لا في الكلي، لا مشاكل في شي حاجة أخرى اللي في الهرمونات ولا في شي حاجه اخرى اللي تسبب لنا لهذا المشكل، ما كنلقاوهاش، يعني فهو اولي. شنو هو الثانوي؟ الثانوي يعني كنلقاو مشاكل في اجهزه اخرى، في اعضاء اخرى، هي اللي ادت لنا ارتفاع الضغط الدموي. مزيان. هما بجوجهم خصهم يتعالجوا. العلاج ضروري. علاش العلاج ضروري؟ حيت ارتفاع الضغط الدموي مع مرور الزمن كيؤدي الى تاثيرات كبيره ومضاعفات كبيره. كيف ما قلنا، ارتفاع الضغط الدموي فهو متعلق بالعضله القلبيه ومتعلق بالاوعيه الدمويه. الا هضرنا على العضله القلبيه الا كان ديما عندنا واحد الارتفاع ديال الضغط الدموي، الدم الضغط ديالو مرتفع ديما، يعني ان القلب كيوصلوا واحد الضغط كبير، كيخدم اكثر من القياس. ملي واحد العضله كتخدم اكثر من قياسها، كما كنشوفوا في الميسكيلاسيون، الناس اللي كيديروا الحديد ولا كيترينوا، اي عضله كتخدم اكثر من قياسها، كتخدم بزاف، فشنو كيحصل فيها؟ كتضخم، كتكبر هذيك العضله. ملي كتكبر ديك العضله كتبدا تقصيح. ملي كتقصيح كينقص العمل ديالها، كتعب شي شويه، كيولي قصور في العضله القلبيه. هذا القصور في العضله القلبيه كيؤدي الى مشاكل كبيره، كدور الدوره ديال المشاكل. مزيان. ملي كيكون عندنا مشكل في العضله القلبيه وكيف قلت الضغط الدموي متعلق بالعضله القلبيه وبالاوعيه الدمويه، الا كان المشكل في الاوعيه الدمويه فالاوعيه الدمويه هي اللي كتوصل لنا وكتغذي لنا جميع الاعضاء ديالنا المهمين وجميع الاعضاء، فكيتضروا. ملي كيتضروا الاوعيه الدمويه فكيتضروا حتى دوك الاعضاء. شنو يقدر يحصل؟ يقدر يحصل تصلب في الاوعيه الدمويه، يقدر يحصل يتاثر الدماغ ديالنا، تقدر تكون
تحصل لنا شي سكتة دماغية بالنوعين ديالها، سواء نزفية يعني أن شي عريق يقدر يطرطق، أولا يتبوشى، أولا يتسد شي عريق، ولا تسد العريق ولا لا تطرطق، فالنتيجة واحدة أن الدماغ ديالنا كيتضرر، يقدر يحصل شلل نصفي لا قدر الله، يقدر يحصلوا مشاكل كبيرة أخرى. كذلك الأوعية الدموية ديال القلب نفسه يقدر يتضرر، تقدر تحصل لنا سكتة قلبية، يقدر يحصل لنا يتبوش لنا شي عريق في القلب. كذلك مشاكل الكلى، يقدر يحصل قصور في الكلى، يعني ان الاوعيه الدمويه ديال الكليه تقدر تضرر، مما كيؤدي ان الكلاوي ديالنا ما كيبقاش يوصلهم الدم بواحد الطريقه سليمه وما يبقاوش يتغذاو بشكل جيد، مما كيؤدي الى قصور كلوي. كذلك ممكن يكون مشكل ديال العينين. هادو هما المشاكل الكبيره اللي تقدر تحصل عن طريق ارتفاع الضغط الدموي. لهذا خصو العلاج كيختلف من حاله لحاله، من شخص لشخص. مزيان. المشكل الكبير اللي كاين في الضغط الدموي ان الاعراض كتختلف. الاعراض في واحد النسبه كبيره الا كان ارتفاع الضغط الدموي بسيط، فالاعراض ما كتكونش واضحه بواحد الشكل كبير. يعني ممكن انك تكون بدون اعراض الا كان ارتفاع الضغط الدموي قليل، اما الا كان ارتفاع الضغط الدموي كبير فكيبانوا بعض الاعراض. يقدر يكونوا عباره عن الم في الراس، حريق ديال الراس، يقدر يكون طنين في الاذنين، واحد الصوت، واحد الصفيره كتسمعها في الودنين، يقدر يكون بعض المرات غير الرعاف، بعض المرات غير احمرار ديال العينين، بعض المرات غير احمرار ديال الاذنين. هاد العلامات يقدر الواحد ما كياخذش ليهم البال بزاف، ولكن الواحد من الاحسن انه لا بدا كيكبر شي شويه في السن، تجاوز 40 سنه 45 سنه، فيحاول انه على الاقل مره في الاسبوع الواحد يراقب، يقيس الضغط الدموي ديالو ويشوف الا حس براسو بلا لقى كيف ما قلت هذوك الارقام متجاوزين هذوك الارقام اللي ذكرت، فمن الاحسن انه يتوجه للطبيب باش تكون واحد المراقبه، وتكون واحد استشاره وواحد النصائح اللي يتبعهم في الحياه اليوميه ديالو، انهم يقدروا يحميوه من هذه المضاعفات الخطيره اللي ذكرت في الحياه ديالو. كذلك علاش خصو يتوجه للطبيب؟ خصو يتوجه للطبيب باش يقوم بالتحاليل الطبيه، باش يشوف، حيت في اغلب الحالات ارتفاع الضغط الدموي كيكون مصاحب لبعض الامراض المزمنه الاخرى، بحال ارتفاع نسبه السكري في الدم، بحال ارتفاع نسبه الشحوم، يعني الكوليسترول والشحمه الثلاثيه. هاد المشاكل كذلك خصو الواحد يتطرق لهم، حيتاش مشكل مع مشكل لا تلاقاو هاد الحويجات مع بعضياتهم فكيضروا الاعضاء الهامه ديال الجسم ديالنا، وكيضروا الاوعيه الدمويه بشكل كبير. فنتمنى انني نكون لخصت لكم اهم الحويجات اللي متعلقه بارتفاع الضغط الدموي، ونتمنى من الناس انهم ما يحقروش هاد ارتفاع الضغط الدموي، حيت مجموعه من الناس كتقول لك لا صافي راه الطونسيون راه والفتو، لا الدواء ما بغيتش نبقى على الدواء ديما. الا محتاج دواء راك محتاج دواء، وكل شخص فهو حاله قائمه بذاتها، ماشي الدواء ديال هذا السيد هو اللي غادي ينفع في هذا السيد. كنشوفوا مجموعه من الحويجات ماشي يعني نفس الوصفه غادي يتبع هذا غيتبع هذا غيتبع هذا، لا، كنشوفوا كل واحد على حسب السن ديالو، على حسب اللون ديال البشره ديالو، حتى هي كتحكم، على حسب امراه ولا راجل، على حسب مجموعه، واش عنده شي امراض مزمنه اخرى. بزاف ديال الحويجات كتدخل في العلاج، يعني ماشي لا حيت بنتي كتاخذ هذا الدواء انا ناخذو، ولا حيت ولدي كياخذ هذا الدواء، ولا حيت جارتي، ولا حيت هذا. مجموعه من الحويجات. الله يجازيكم بخير، كنحاول ان ننصحكم نبسط لكم هذه الامور، والله يجيب الشفاء للجميع، وشكرا.